واش عمرك حسيتي بالخوف أو التوتر ملي بغيتي تهضر قدام الناس أو كتنسى شنو كنتي باغي تقول؟ اليوم غادي نوريك كيفاش تغلب على هذا الخوف خطوة بخطوة بطريقة علمية وفعالة. الخوف من الهضرة قدام الناس هو رد فعل طبيعي للجسم. العقل كيشوف الجمهور كتهديد وكيطلق الأدرينالين، وكتولي عندك دقات قلب سريعة، رعشة في الصوت، وصعوبة في التركيز. المشكلة الكبيرة، الناس كيشوفوا هذا الخوف وكأنك ضعيف، ولكن الحقيقة أن كل الناس كيعانيوا شوية من هذا التوتر، وبعضهم عارف كيفاش يتحكم فيه. كتب كاع الأفكار اللي بغيتي تقولها، دير نقط رئيسية، جرب تهضر قدام المراية أو قدام والديك ولا خوتك. التحضير المسبق كينقص التوتر وكيعطيك الثقة أثناء الكلام. تخيل راسك كتهضر بثقة، الجمهور كيتفاعل إيجابياً، العقل كيحس بالنجاح قبل ما يوقع. هاد التقنية كتخلي الثقة تولي طبيعية. جرب تهضر قدام واحد أو زوج، من بعد زيد العدد تدريجياً. كل مرة كتنجح الخوف كينقص، العقل ديالك كيكون مشغول بالخوف. ركز على المعلومة اللي باغي توصلها. الجمهور مهتم بالمحتوى ديالك أكثر من الأخطاء الصغيرة. وقف مستقيم، شد رجليك على الأرض، حرك يديك بطريقة طبيعية. لغة الجسد كتبعت رسالة للدماغ. التدريب هو السر. كل مرة كتجرب الخوف كينقص، كل مرة كتنجح الثقة كتزاد. الناس اللي كيهضروا قدام الجمهور بدون خوف راه بداو نفس البداية. الخوف من الهضرة قدام الناس طبيعي وماشي عيب. اللي مهم هو كيفاش تتحكم فيه وتستعمله باش تولي أقوى. باتباع هاد خطوات: التحضير، التنفس، التصور، البدء بخطوات صغيرة، التركيز على الرسالة ولغة الجسد، غادي تولي قادر تهضر بثقة قدام أي واحد. الثقة كتجيب التدريب والممارسة، والخوف مجرد إشارة باش تهتم أكتر وتحضر مزيان.